السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مجددا في هذا الفيديو الجديد. في هذه الحلقة سنحاول أن نعلق على حلقات أسعد الشرعي مع ضيفه عبد الحق الصنيبي. بعدما تحدثوا في ما يخص تاريخ المغرب منذ الاستعمار إلى اليوم، وكانت آخر حلقة تم التطرق فيها لما إذا كان ليوطي هو المؤسس للمغرب الجديد. اليوطي المعروف هو مقيم عام فرنسي في المغرب قبل الاستقلال، أي في عهد الحماية. وأسعد الشرعي مع ضيفه تطرقوا لمجموعة من الأمور، وخاصة ما يتعلق بالمغرب في العهد القديم مقارنة بالدولة الجزائرية. هذا إن كانت دولة، رغم أن مجموعة من الأمور تدل بالملموس على أنها لم تكن دولة، لأنها لم يكن لها سفير في العهد القديم. وبالتالي في الدولة الجزائرية فقط يتواجد ما يسمى بالقناصل، القناصل للدول الأخرى. وبالتالي التاريخ القديم للجزائر يوضح بالملموس على أن الدولة الجزائرية لم تكن دولة أصلا، لم تكن لديها الأعمدة الأساسية التي تنبني عليها الدولة الحقيقية بمؤسساتها وبتاريخها. وبالتالي أحد الباحثين التركيين الذين عاصروا الدولة العثمانية لما استعمرت الدولة الجزائرية، قال في أحد كتاباته أن الدولة الجزائرية لم تكن دولة أصلا. وإلى هنا نحييكم عاليا، سنلتقي في حلقة أخرى وحول موضوع آخر. إلى اللقاء.